هلأ بدي أحكي لكم دراسة إحصائية لطيفة جدا وعملية جدا تم إجراءها بأمريكا. جابوا عدد من الناس، عينة اللي عندهم شقيقة، وعطوهم أسئلة. هاي الأسئلة طلبوا منهم يجاوبوا عليها بكل حرية لحتى نقدر نقدر مشاعرهم لهدول الناس اللي مصابين بهذا المرض. فاجت الأجوبة كالتالي. أنا حقول الأسئلة وحقول النسب المئوية للأجوبة اللي هن حطوها. السؤال الأولاني: قديش الناس بيصدقوا إنه أنت عم تعاني من هاي النوبات المؤلمة؟ بيقول لك إنه 67% من بالحالات الناس ما بيصدقوني قديش النوبات مؤلمة وقديش مجهدة ومعطلة لإلي. السؤال الثاني كان: قديش تشعر انك انت قادر تقوم بدورك بالحياة وانت عندك هذا المرض؟ بيقولوا 76% من المصابين بالشقيقة انه عندهم شعور انه هن عم يخذلوا الطرف الاخر، ما عم يقدروا يحققوا العمل او المهمات اللي عليهم باتجاه الطرف الاخر. 76% منهم بيشعروا انه مو قادرين على القيام بكل مهامهم يعني بكل ما يتوجب عليهم القيام فيه باتجاه الطرف الآخر اللي هو الزوج أو الأب أو الأم أو الأولاد أو بالعمل. هي نسبة عالية كتير. 66% منهم بيشعروا إنه هن في عندهم قلق على مهنتهم، يعني ما بيقدروا يحافظوا على عملهم، خايفين، عندهم قلق على المحافظة على العمل، وعندهم قلق على قدرتهم على تطوير ذاتهم بالعمل، علما بأنه هدول الأشخاص عندهم أداء عالي، أشخاص تركيزهم عالي، انتباههم عالي، بيشعروا بالصوت، بيشعروا بالضوء، دقيقين كتير، متابعين، ما مباشرين، ما بيعرفوا يلفوا ويدوروا كتير بالمجمل، وهن بيكونوا المفروض ناجحين بعملهم وبينعطوا مواقع قيادية حتى وبيكونوا مدققين. بس 66% منهم بيقولون أنا قلق على قدرتي على المحافظة على مهنتي، وقلق على قدرتي على تطوير ذاتي بهي المهنة. 63% منهم بيشعروا أنه عندهم صعوبة بالمحافظة على علاقات اجتماعية طويلة الأمد، لأنه ما بيقدروا يكونوا موجودين بوسط زحمة، ما بيقدروا يطلعوا بأماكن الازدحام، ما بيقدروا يغيروا عاداتهم اليومية، بيشعروا أنه مو قادرين على مجاراة العلاقات الاجتماعية الموجودة، حضور أفراح، حضور مناسبات، سهرات، روحة جاية، دخول على المول إلى آخره. حقيقة بيكونوا هن مالهم قدرانين بس ما بيعرفوا ليش. 50% بيقولوا إنه الناس بيعاملوني بشكل مختلف بس لا أنا قدران فهمهم ليش ولا هن عم يقدروا يفهموا علي. في عنا 70% منهم، 60 ل 70% منهم بيقولوا إنه عندهم آلام عضلية شديدة وخاصة بالرقبة. الرجال أكثر من النساء بصير معهم تصلب بالرقبة، تصلب بالكتاف، تصلب بأسفل الظهر، أعراض بالعضلات وبالأوتار، وبتكون متكررة وما بيلاقوا لها سبب وبتمنعهم من النوم، تعمل لهم اضطراب شديد. النساء تقريبا 40%، الرجال بيوصل ل 60-70%، والحقيقة أنه هاي الآلام هي خارج نوبات الصداع. 100% من المرضى في عندهم أعراض ذهنية أو نفسية غير الصداع، وأحيانا تبدأ قبل ما تبدأ نوبة الصداع، وأحيانا بتجي بدون الصداع تماما نهائيا. شو هي هاي الأعراض اللي 100% لازم تمر على الإنسان اللي عنده شقيقة عشان نحن نقدر نقدر مشاعره ونعرف إنه هاي بدها تجي وتروح، في موجة بدها تجي وتروح، نحن لازم نمرقها ونساعده بتمريرها. بصير عنده شعور بالاكتئاب، بصير عنده شعور بالانفصال عن الواقع، يعني مو قادر بهاللحظة يقدر أهمية الموقف، بعد شوي بيقدر يقدر وبيقدر يرجع يحكي ويقرر، هو إنسان بيقدر يعطي قرار بشكل واضح جدا. بهاللحظة بيبقى هو قلق، متهيج، منفعل بدون سبب، يعني الصوت العادي بيوتر له أعصابه، ما بيصيروا بيفهموا عليه اللي حواليه ليش أنت قلق ومنفعل ومتهيج. بيصير عنده توهان، صعوبة بالكلام، صعوبة إنه يطلق الكلام اللي هو بده يقوله، بيصير عنده في ناس حبسة كلامية حقيقية، في ناس بيصير معهم دوار، في ناس بيصير معهم ضعف، خذلان أو تنميل بإيديهم أو رجليهم، بنصفي أو بالطرفين السفليين أو بيد واحدة أو بطرف واحد.
هي الأعراض كلياتها هي أعراض ذهنية ونفسية، وليست لها علاقة مباشرة بوقتها بالصداع. قد يتلوها صداع وقد يسبقها. فلذلك أنا حابة كنت يعني بهالحلقة أنه وصل أنه قديش هو مهم نتعامل مع جدول الصداع اللي أنا حكيت عنه بحلقة سابقة، شوفوها، وأنه نحن نقدر نعرف شو العوامل اللي بتخلي الإنسان النوبة تبعه تجي بشكل متكرر أعلى أكثر وأشد، وتعطله أكثر وتخرجه من قدرته على القيام بعمله أكثر، وتدخله بدوامة الأمراض النفسية وهو بالأساس ما عنده مرض نفسي حقيقي. وممكن يتشخص أنه عنده ديسك بالرقبة، التهاب أوتار، ويعمل إبر ويعمل إجراءات كتير، أي نعم بتساعده، بس بيكون ما حطينا إيدنا على التشخيص الرئيسي. فبتمنى أنه تكون هذا الكلام مفيد وما يكون مرعب، بالعكس تمام، يكون يسهل علينا الحوار مع هذا الإنسان اللي عنده شقيقة. الحوار هو السبيل، والاستماع وكتابة الملاحظات على جدول الملاحظات هو السبيل للوصول للتشخيص، وبالتالي ل 50% من العلاج لسه قبل ما ناخد أدوية غير المسكنات عند اللزوم، قبل ما نوصل للعلاج الوقائي. هذا الكلام هو جزء من الخطة الوقائية، ولكن اللي هي مو دوائية. وإن شاء الله أكون عم بقدر أفيدكم، وتابعوني بالحلقة اللي بعدها.